السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جينا لكم بفيديو جديد. فيديو النهاردة بيتكلم عن كفر الغسالة. كفر الغسالة ده يا جماعة سعره مناسب جدا على قد الإيد، وسعره يعني كويس. أنا شايف إن سعره كويس جدا، وكمان الكفر ده هيقدر إن هو يحافظ على غسالتك ويخليها تعيش فترة أطول. هيمنع الصدأ والبرومة، وشكله كمان مميز جدا. الكفر كويس، ولونه كمان كويس، وفي منه ألوان كتير. وسعره يعني بصراحة حاجة يعني سهلة جدا وبسيطة، تقدري تجيبيه من أي مكان، وهو متوفر في أي مكان إن شاء الله.